يوم آخر في أحد غابات كوكب الأرض. طبعا الحوار القديم عملته مع الأشجار. هذا الفيديو فقط تصوير. روسيا حرفيا داخل غابات. يعني هذه الدولة أصلا موجودة داخل الغابات. الغابات في كل مكان، يعني تشكل النسبة الأكبر والأعظم من هذه الدولة. لذلك أتكلم عن المدينة المتواجد فيها. هي عبارة عن غابة، لكن عن هذه البيوت أو هذه النزل أو العمارات كلها يعني بنيت بوسط الغابة. يعني تشوفون هذه الأشجار وهذه البيوت. مناظر جميلة. مناظر جميلة هنا، لكن الحياة منعزلة جدا، على الأقل بالنسبة لي. لا أشعر بذلك بتلك النشوة وبذلك الشعور الجيد بأن الإنسان الذي يعيش داخل بيئة جميلة مثل هذه البيئة مثل روسيا ليس بالضرورة أن يكون سعيد. يعني هذا يأخذنا لمفهوم السعادة. هذه عبارة عن مكان للأطفال. يعني الأطفال يمكن يلعبون هنا، لكن لا أرى أي أطفال. مكان مهجور، على الرغم من وجود طبيعة جيدة وجو جيد وجو مشمس. يعني في روسيا الشمس يعني نادرا ما تكون بهذا الشكل. يعني حاليا أنا أشعر وكأنما أنا موجود في الشرق الأوسط، لذلك لا أرى القليل من الناس. لذلك أعود إلى المصطلح أو تعريف السعادة. ليس بالضرورة أن يكون الوسط أو البيئة تكون جميلة لكي تعطي مفهوم أو تعطي لنا دافع لأن نكون سعداء. ليس بالضرورة. السعادة هي تنبع من داخلنا. ممكن أنت تكون داخل صحراء، ممكن تكون يعني ساكن داخل منزل قديم أو عندك مثلا منزل جدا قديم أو بيت قديم أو حتى بيت إيجار، ولكن يمكن أن تكون سعيد. يعني هذه البيئة ليست بالضرورة أن تكون، يعني ليست بالضرورة هي تمثل السعادة. يعني أنا في السابق كنت أعتقد إذا ذهبت إلى أوروبا لن يكون هنالك أتربة مثل الأتربة الموجودة في دولنا في الشرق الأوسط، كون هذه الدول واقعة بالقرب من الصحاري والمناخ يختلف جذريا في دولنا. لذلك كنت أعتقد، وكان هذا هو اعتقادي، بأن في دولنا يعني كانت البيئة تؤثر، وكنت يعني غير حاب للبيئة. لكن حرفيا يعني هذا الجمال لا يؤثر على سعادتي الشخصية. لربما يعني يثير في الدهشة والانفعال، لكن لا يؤثر أبدا. لأن هذا الشيء لاحظته وأنا أسكن في روسيا.
5 سنوات. لربما أنت تعيش في البادية مع البدو. لنذهب بهذا الطريق لكي نتجنب الأشخاص. لربما أنت تعيش في البادية مع البدو، مع مكان فيه صحراء فقط ولا وجود لأي شيء سوى الرمال، وربما تكون أسعد من الحالة التي تتواجد فيها في بيئة مختلفة مثل هذه البيئة. يعتمد أكيد على كل شخص، يعتمد على الشخص، يعني تفضيلات هذا الشخص، ماذا يفضل. هل يفضل أن يعيش في بيئة مثل هذه البيئة؟ لكن نقطة جميلة هو في المناطق أو في دول أوروبا بشكل عام تكون الجو يكون خالي من الأتربة بشكل عام. أستحي من العوائل، يعني غير قادر على استمرار في التصوير إذا مر شخص بالقرب مني. لا أعرف هذا الدرج، لربما يعني هذا الدرج لكي يستخدم في الحالات الطارئة. تصاميم قديمة، تصاميم الاتحاد السوفيتي. يعني أنا لاحظت يعني التصاميم، أو يعني في روسيا بشكل عام وفي أوروبا لا يوجد هنالك بيوت مثل البيوت الموجودة في الشرق الأوسط، تحديدا أتكلم عن العراق. يعني لا يوجد هنالك لكل عائلة هنالك بيت وكذا، يعني إلا في المناطق النائية مثلا القرى. في روسيا يعني يوجد بيت، لكن يكون غير محبب أن تسكن في البيوت داخل روسيا. من الأفضل لك أن تسكن داخل هذه النزل، يعني أن تستأجر أو تشتري شقة وتدفع كل سنة أو كل شهر ضرائب والأشياء والتكاليف المتعلقة بالكهرباء والماء